تعالوا نتكلم على انواع التشطيب المختلفه وايه ميزه وعيب كل حاجه فيهم. اول حاجه عندنا بيبقى الكورن شال. الكورن شال ده معناه ان انت بتستلم واجهات كامله بس من جوه بتستلم طوب احمر. طيب ليه حد يبقى عايز كورن شال؟ لو انت من النوع اللي عايز تظبط بيتك على مزاجك وتشطبه براحتك وتضمن انها تبقى نفس الجوده اللي انت عايزها بالظبط، ساعتها الكورن شال بيبقى احسن حاجه ليك، واغلب الفيلات عاده بتتسلم كورن شال. تاني نوع عندنا هو السيمي فينيشت او النص تشطيب. ده بيبقى محاره وحلو وبيبقى عندنا شويه من مواسير الكهرباء والميه والصرف الخارجي، واغلب الشقق هي بتبقى اللي متسلمه سيمي فينيشت، بس الفيلل عاده كورن شال. اخر حاجه عندنا الفولي فينيشت او اللي متشطب بالكامل. مشاريع قليله قوي بتقدم حاجات فولي فينيشت، وهي طبعا بتبقى كويسه انه مع الوقت بتضمن ان التشطيب سعره بيعلى، فانت بتبقى مأمن نفسك ان الشركه هي اللي بتشطب لك. بس احيانا كتير الشركات بتبقى متفقه على نوع تشطيب معين وبتيجي تغيره وقت الاستلام علشان فرق سعر الدولار وهكذا. فلو هتاخد فولي فينيشت لازم تبقى ضامن الشركه اللي انت بتشتري منها كويس جدا. ده ملخص عن كل انواع التشطيب. قولوا لي انتوا ايه النوع اللي بتفضلوه في الكومنتس.